ويانا ونلتقي بالحلوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. رمضان كريم. رمضان كريم حبيبتي. اخي والله خجله، بالقران الكريم فشله وخجلتونا قدام الكعبه. عليكم السلام. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. والله زين، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، خير، الحمد لله. الحيوان اللي يتكلم شنو اسمه؟ ببغاء. ببغاء. بطلة ملاك وربحت جائزة. اكو احد قال لك من قبل؟ من هو اللي قال لك الحيوان اللي يتكلم ببغاء؟ زهراء. اختك؟ مين يا زهرة؟ اني؟ ايه. اني؟ من كان الانشودة هي اللي حضرت لنا نشيد حلو. انتي؟ تفضلي. اهلا اهلا يا اصحاب، اهلا اهلا بالحق، كل صديق لي ارعاه، ابدا ابدا لا انسى، نحن جميعا عند الوطن بلادك والزمن. بطلة. زين، اسالك اسئله لحد. أسئلة. ما هو الحيوان الذي لا ينام؟ الحيوان لا ينام. أسد. لا، الاسد ينام عادي، حيوان ما ينام. حيوان ما ينام. كتكوت. غسالة ويدي حمد. زين، اسالك سؤال ثاني. يلا. ما هو الحيوان الذي يرى بواسطة اذنيه؟ بواسطة أذنيه، الأسد. انت ليش ما تخلينا نحب المشكلة بيني وبينك؟ ها؟ شنو مشكلته؟ مشكلتك؟ لا. لا، شنو؟ شوفوا بعين الاسد. نغير السؤال. آه. يقول: ما هو الحيوان الذي ليس له قلب؟ حيوان يصير ماي بحري ليس له قلب. أسد. مرحبا. زين، شلونك؟ زينة. شلون صحتك؟ زينة. خايب وحمس، حتى حمس كذا، يلا. انت من وين؟ من العراق. من تحبين، بابا لا ماما؟ اثنيناتهم. لا، واحد. بابا. زين، اسأل السؤال. كم عدد الوان القوس قزح؟ عددهن ايش قد؟ ثلاثة. لا، عددهن ايش قد القوس قزح، الالوان؟ اثنين. لك عيني، انت سويت بيه؟ انت ليش هيك تسوي بيه؟ لا، اكثر. ثلاثة. لا، بعد اكثر. اثنين. هاي تصير اختك؟ شو اسمها؟ ميار. شو اسمك ميار؟ زين، يزن، فاكهة تحتوي على نبتة عالية من فيتامينات سي. وجرنا على هذا الحكي، شو ورطنا على هذا الحكي؟ نبتة، فاكهة هي. هاي شلون شغله؟ فاكهة؟ انا اختفيت، انا اختفيت. فاكهة انت تاكلها، تحتوي على فيتامين سي، تخليك قوي. الموز، تفاح، برتقال. بصل، طماطم، بتيتة، تفاح، برتقال. زين، ما انت قالوا عليك تغني. رومانسية فول يعني. شنو هالتمضرط حش السامع؟ ها؟ الصوبوني.